السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة في قناة وصفات ياسمين. نتمنى ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا الكيك ديال المول العجيب اللي كتجي رائعة، كيكه بالحامض كتجي ولا اروع بواحد الكريمه اللي كتجي لذيذه بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، والا جربتوها ما تنساوش تبارطاجيو معايا التطبيقات ديالكم. وشكرا لكاع البنات اللي كيشجعوني وكيدعموني وكيسولوا فيا، كنقول لكم شكرا بزاف، وان شاء الله رجعت معكم بوصفات جديده، وان شاء الله غادي نشارك معكم كل ما هو جديد. وشكرا لكم، وندوزو ان شاء الله المقادير. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو 2 بيضات، وغادي نحتاجو واحد الكاس مع عمرش ديال الحليب، وكاس مع عمرش ديال السنيده، ونص كاس ديال الزيت، 2 كيسان عامرين ديال الدقيق الابيض اولا الفورس، قريصه ديال الملحه، وحامضه غادي ناخذ القشره ديالها والعصير ديالها. والطريقه كناخذوا البيض والسنيده كنطربوهم مزيان تيضاعف الحجم ديالهم. بالنسبه للطراب تقدروا تستعملوا اليدوي ولا الكهربائي اللي عندكم. بالنسبه للقشره ضروري تحكوا غير ديك القشيره الفوقانيه باش ما تعطيكمش ديك المروره. دائما الحامض ولا الليمون كناخذوا غير القشيره الفوقانيه اللي كتكون خضراء ولا صفراء، والليمون حتى هو، حيت الا حكينا ديك القشره البيضاء كتعطينا المروره. صافي كيف ما كتشوفوا معايا بهاد الطريقه، يعني طربوا مزيان، تاكدوا بلي البيض والسنيده ديك السنيده دابت وضعف الحجم. عاد ديك الساعه كنزيدوا داك الكاس ديال الزيت، وغادي نعصر ديك الحامضه، يعني داكشي اللي عطاتني غادي نزيدو. هنا كيف ما ندير معكم دائما كندير قطيره الخل بالنسبه لدابا، حيت مديره الحامض، يعني نفس الحاجه اللي كيديرها الخل كيديرها الحامض، يعني كيعطينا الخفه وفي نفس الوقت كيحيد لينا ريحه البيض، كتبقاش عندنا تماما. وبالنسبه للخمارات نسيت ما حطيتهمش لكم في الاول، عندي 2 ديال الخمارات. غادي نغربل داك الطحين ديالي والخمارات، ضروري نغربلوهم باش هكا ما يعذبوناش في التخلاط، ما يبقاوش لينا دوك الكويرات. ونخلط، وغادي نكون وجدت واحد المول العجيب، وندهنوه بشويه ديال الزيت ورشوه بالطحين. الا ما كانش عندنا المول العجيب وبغيتو ديروها بالكريمه، خصكم داك المول اللي كيتحل من الجناب، ونديروا طبقه ديال الكيك لتحت. وملي غتوجد لينا الكيك نخرجوه من الفران، ديك الساعات نوجدوا الكريمه كيف ما غنخدم معكم هنايا. غير هنا كاين المول العجيب، وهذه غير فكره بالنسبه للناس اللي ما عندهمش المول العجيب. وبالنسبه للفران غادي نكون مشعلاه، يعني الوقيته اللي كنبغي نخوي هكا في المول، ولا بعض المرات حتى كنخويها هكا عاد باش كنشعل الفران على 180 درجه. كندخل المول في هذا في النص ديال الفران، ندير شبكه في النص، وكنخليه تقريبا واحد ربع ساعه حتى ل 25 دقيقه على حسب الفران وعلى حسب كل واحد كيفاش كيطيب. انا هذه هي طريقتي، وكنخليها حتى كتحمر من الفوق ومن التحت. ديك الساعه كنطفي عليها الفران ونخرجها. بالنسبه للمقادير ديال الكريمه غادي نحتاج واحد ساشيه ديال الفلون فاني، وواحد 2 بيضات، و3 المعالق ديال الفورس، و3 المعالق ديال السكر، و2 معالق كبار ديال قشور الحامض ولا قشور ديال 2 حامضات كبار، وعندي واحد الكاس لاروب ديال الحامض. بالنسبه للحامض هنا كيف ما غادي تشوفوا معايا، اللي كيبغي الحموضه بزاف يقدر يزيد يعمر الكاس، يقدر يدير النص على حسب الذوق. وعندي 2 كيسان ديال الحليب. بالنسبه للحليب يعني درت فيه القشور ديال الحامض باش هكا يطلقوا ليا مزيان فيه، ومن بعد غادي نصفيه، واللي ما عندوش مشكل يقدر يخليهم فيه. هذه هي الكيكه ديالتي كيف ما شفتوا معايا ملي طابت، كتجيني خفيفه ومفشفشه.
وغادي ندوز باش نوجد معكم الكريمه. مزيان داك القشور صافي، وغادي ناخذ دوك جوج بيضات غادي نطربهم مع داك الفلون فاني. هنا علاش درت الفلون فاني كيقبط لينا ديك الكريمه وفي نفس الوقت كيعطينا واحد النكهه زوينه. الفاني فاش كنخلطوه مع الحامض كيجي منسجم، كيجي مذاق زوين. وكناخذ دوك 3 المعالق ديال السنيده. بالنسبه للسكر تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا. وبالنسبه حتى للطحين الا ما كانت دير مايزينا ممكن تعوضوها، ديروا مايزينا في بلاصه الدقيق. وصافي غادي نصفي داك الحليب كيف ما كتشوفوا معايا. كيف ما قلت لكم في الاول اللي ما عندوش مشكل مع القشيرات ديال الحامض يقدر يدير غير شويه قل من هذا القياس وبلا ما هكا يصفيهم. صافي من بعد غادي نخلط كاع هاد العناصر وغادي نخلي غير داك الحامض هو اللي غنخليه هو الاخر. غادي نرجعهم للكاسرونه ونحطهم فوق البوطه ونبقى نحرك حتى تقال، يعني تولي ليا على شكل الكريم باتيسير تتقال ليا مزيان. صافي وغادي نرجع معكم باش غادي نزيد مع هذاك الكاس ديال الحامض. ها هي كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه لداك الكاس لاروب ديال الحامض ممكن ديروا، انا عصرت غير جوج حامضات كبار عطوني داك الكاس لاروب. ممكن ديروا داك الكاس كامل عامر، ممكن ديروا النص، يعني على حسب الحموضه اللي كتبغيو عفوا في الكريمه. بالنسبه لي انا كيعجبني فيها المذاق ديال الحموضه يجي شويه طالع. كندير داك العصير ديال جوج حامضات ولا 3 الحامضات، كل واحد يدير القياس على حسب الذوق ديالو. صافي كنخلط داكشي مزيان والكريمه باقا سخونه زدت فيها داك العصير. صافي نطرب مزيان نتاكد بانها انسجمت كامله وغادي نخويها فوق من الكيك ديالي. بالنسبه اللي كيبغي الكيك شويه مسقي نقدروا نسقيوه بواحد الكويز ديال الحليب كي كنخرجوها من الفران نسقيوها. واللي كيبغي هي اصلا كتجي يعني كتجي معلكه وكتجي مسقيه بوحدها، كتجي الصراحه كتجي لذيذه بزاف. واخا ما تكونش فيها الكريمه كتجي زوينه بزاف، يعني ما كتجيناش ناشفه. واللي بغى يزيد يسقيها يقدر يسقيها بالحليب. والكريمه ضروري نكونوا مخلطينها مزيان باش هكا تطلق لينا، يعني تسرح بوحدها بلا ما نبقاو نسرحوا فيها هكا بسباتيول ولا بشي حاجه. جينا الوجه ديالها مقاد وغادي نديرها في الثلاجه حتى تبرد مزيان. عادي ان شاء الله غادي نرجع باش نديروا لها الديكور. وبالنسبه للتزيين يعني استعملت هكا الحامض شرائح ومع وريقات ديال النعناع. بالنسبه للديكور يعني ممكن تزينوها كيف ما بغيتو، الا عندكم شويه ديال الشونتيي هكا تقدروا تزينوا بها. يعني انا فضلت انني نزينها بشي حاجه موجوده في الدار. وهادشي اللي كاين، يعني تزيين ساهل وبسيط، ما غاديش نحتاجو شي حاجه اللي غتاخذ منا واحد المجهود. يعني غير الحامض وهكا وريقات النعناع اكتفيت بهم. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للكيك كيف ما كتشوفوا معايا كيجي خفيف بزاف، يعني اي كيك كيكون فيه الحامض ولا الليمون وحتى الخل كيجينا خفيف وكنضمنوه طالع 100%. هو كيف ما كتشوفوا معايا كيجي رائع. وحتى القوام ديال الكريمه كيف ما كيبان لكم كتجي زوينه بزاف. وداك الفلون كيهرس لينا الحموضه ديال الحامض. نتمنى تجربوها لوليداتكم وتردوا عليا الخبر في الكومونتيرات. وما تنسونيش من لايك واشتراك بالنسبه للناس اللي عاد دخلوا جداد، وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما تنسوش الضغط على زر الاعجاب باش هكا تطلعوا الفيديو ان شاء الله. وإلا استفدتوا من القناه ديالي ما تنسوش تبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم. وشكرا لكم بزاف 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 على التشجيعات ديالكم. وبسلامه عليكم، تلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. خليت لكم راحه الله. بسلامه عليكم.